نحاولو نخدمو هاد التمرين ديال مباراة فيثاغورس. عطاونا في المعطيات عطاونا هاد المثلث أ بي سي، يعني مثلث أ بي سي هو، وعطاونا أ اش 2/3، وعطاونا بي اش 2، وعطاونا سي اش 6، وعطاونا اش المسقط العمودي للنقطة أ على بي سي. اش كتعني هاد الجملة؟ كتعني أن هاد المستقيم عمودي على هاد المستقيم، يعني هاد النقطة هي هاد اش هي المسقط العمودي لأ على بي سي، يعني كاين التعامد وكيهمنا، يعني التعامد كيهمنا في فيثاغورس باش كنطبقو عليه مثلث قائم الزاوية. إذا السؤال الأول، بين أن هاد أ بي كتساوي 4. إذا هنا بغينا نبينو أن أ بي كتساوي 4، إذا هنا خصنا نخدمو فواحد المثلث قائم الزاوية. إذا لاحظتو غنخدم في هاد المثلث، لأنو هنا عندنا قائم الزاوية هنا، لأنو هذا مسقط عمودي. إذا لدينا أ بي اش مثلث قائم الزاوية في اش. إذا إلا كان عندنا مثلث قائم الزاوية كنقولو حسب برهانات فيثاغورس المباشرة ديما كناخدو الضلع الأكبر هو هذا، وهنا كيكونو متعامدين. إذا كناخدو الضلع الأكبر هو أ بي، إذا أ بي أس 2 كيساوي أ اش أس 2 زائد بي اش أس 2. إذا أ بي أس 2 تساوي، هي مباراة فيثاغورس المباشرة، غنعوضو أ اش 2/3 الكل أس 2 بي اش 2 أس 2، نبقاو غاديين كنحسبو 2 أس 2 في جذر 3 أس 2. أنا بينت ليكم باش متغلطوش، وهادي 2 أس 2 راه باينة. إذا أ بي أس 2، إذا 2 أس 2 هي 4 في جذر 3 أس 2 هي 3 زائد 2 أس 2 هي 4، إذا 12 زائد 4، إذا أ بي أس 2 هي 16، وبالتالي أ بي تساوي جذر 16، لأن إلا كانت عندنا أ بي أس 2 تساوي 16، إذا أ بي كتساوي جذر 16، وجذر 16 هي 4 أس 2، والجذر يمشي مع يبقى 4، إذا أ بي كتساوي 4. هذه أول حاجة خدمناها. ندوزو السؤال الثاني. السؤال الثاني قالك بين أن هاد أ سي كتساوي 4/3. إذا هنا إلا بغينا هاد أ سي هذا وتر، إذا نقلبو ليه على المثلث ديالو هو هذا. إذا أ اش سي لدينا أ اش سي مثلث قائم الزاوية في اش. إذا حسب مبرهنات فيثاغورس المباشرة كنشدو الوتر والاستثناء كما درنا قبيل، يساوي اش أس 2 زائد اش سي أس 2. كنبقاو نعوضو بحال قبيل باش منضيعوش الوقت. إذا اش هي 2/3 أس 2 زائد أس سي هي 6 أس 2. أس سي أس 2، إذا هنا غنديرو 2 أس 2 هي 4 في 3 هي 12، و 6 أس 2 هي 36، إذا هي 48. إذا إلا كانت أس سي أس 2 هي 48، إذا أس سي هي جذر 48، وجذر 48 هي 16/3. ديما نقلبو على المربعات كاملة بحال 16. إذا أس سي جذر 16 هي جذر 4 أس 2 في
جذر 3. إذا هنا غنختازلو الأس غيمشي مع جذر غتبقى 4 جذر 3، وبالتالي حنا لقينا إذا قلنا أس أس 2 هي 11 أس 2 زائد أس أس 2. كنبقاو غاديين لقينا أس أس 2 هي 48. إذا أس هي جذر 48 وجذر 48 هي 16 3. إذا هنا جذر 16 هي جذر 4 أس 2 في جذر 3، وجذر 4 أس 2 هي 4 جذر 3. إذا هذا هو الحل ديال السؤال الثاني. ندوزو السؤال الثالث. السؤال الثالث قالك هل المثلث أ ب سي هذا كله واش قالك واش قائم الزاوية. إذا باش نعرفو المثلث أ ب سي قائم الزاوية نحطو الأضلاع ديالو. إذا عندنا الضلع الأول أ ب هو اللي لقيناه في الأول، لقيناه هو 4. إذا لقينا أ ب 4 ولقينا أ سي لقيناها 4 جذر 3. بقات لينا ب سي. أ ب لقيناها، إذا أ ب 4 و أ سي 4 جذر 3. ب سي هي ب اش زائد أ سي هي 2 زائد 6 هي 8. إذا إلا بغينا ب سي غنديرو هي ب اش زائد أ سي. إذا ب سي هي 2 زائد 6. إذا ب سي هي 8. إذا هنا بعد كنلقاو الأضلاع أ ب أ سي ب سي غنشوفو فين هو أكبر ديالها 4، وهنا 4 جذر 3 وهنا 8. إذا إلا رفعنا هادي أس 2 هي 16، رفعنا هادي أس 2 هي 48، ونرفعو هادي أس 2 هي 64. إذا أكبر ديالو هنا هو ب سي. إذا اش غنديرو لدينا إذا ب سي أس 2 هي 8 أس 2 هي 64، وهادو غنجمعهم بجوج. إذا غنديرو أ ب أس 2 زائد أ سي أس 2. أ ب أس 2 هي 4 أس 2 زائد 4 جذر 3 أس 2. إذا هي 16 زائد 4 أس 2 هي 16 3 هي 48. إذا 16 زائد 48 هي 64. إذا اش كنلاحظو ب سي أس 2 كتساوي لينا أ ب أس 2 زائد أ سي أس 2. 64 هي 64. إذا ب سي أس 2 تساوي أ ب أس 2 زائد أ سي أس 2. إذا حسب إذا لقيناهم قادين كنقولو حسب مبرهنات فيثاغورس العكسية. هنا كنقولو العكسية، فإن أ ب سي مثلث قائم الزاوية في أ. علاش اختارينا أ؟ هي اللي معاودة شتيها. إذا هذا هو التمرين حيتاش معاودة هنا.